عودة للشاعر مرة أخرى مع الشاعر نصر ياسين. فليتفضل. السلام عليكم. مساء الخير على السادة. افتح افتح افتح. مساء الخير على السادة الحضور، كل سنة وحضراتكم سعيدين. الشكر الجميل للأستاذ مصطفى على الدعوة الكريمة. حبيبي أستاذ مصطفى، النهاردة هقدم لكم قصيدة بعنوان شط الهوى. في يوم الحب صدني على شط الهوى، قابلت جميل عجبني في لحظة بقينا سوا، وحكينا كتير حكايات واتبدلت النظرات ورمانا الشوق في ثانية والقلب اتدوى. وفي لحظة خيالها فات، أكيد ست البنات في إيدها ماسكة واحد وعدت من سكان. قلبي اللي كان قلقان عشرت في نفس المكان، جرحوا النصيب في دقيقة وكان مستني ساعات واعمل ايه؟ ليك يا بحر؟ مادام حبيبي ساب شطك، وانا اللي ياما رسمت الروح وبأعلى صوت قلت بحبك وبلاش بهواك تفكرني، ونسمة شوق تسهرني مع الأيام والليالي. ياريتني ما كنت عشقتك. لو جه مشتاق في مرة، أمانة تصدقه. لو جه مشتاق في مرة، اوعى تصدقه، ده كل كاسات مرة أمانة تدوقه، وسقيه من نفس الكاس، وقول له إنه ظالم في حبه، مخلوق بدون إحساس، ما يستاهلش إنه عدى، خليه لوحده مستني، مين على الشط يحس بيه، ما يجيش يسأل عني ويوفر دموع عينيه، وأعمل إيه بيك يا بحر؟ مادام حبيبي ساب شطك، وأنا بياما رسمت قلوب، وبأعلى صوت قلت بحبك وبلاش بهواك تفكرني، ونسمة شوق تسهرني مع الأيام والليالي. ياريتني ما كنت عشقتك. وصدفة خدتني ومعدي، قاعد على الشط لمحته لحظة حنين قلت هدي، ندمان قاعد لوحده. وصدفة خدتني ومعدي، قاعد على الشط لمحته لحظة حنين قلت هدي، ندمان قاعد لوحده. خلاص يا بحر انا نسيته، ونسيت كمان حروف اسمه، وندمت اني حبيته وكنت في الخيال رسمه، طلع غشاش واعتبره في حياتي ما جاش. حرمني عدى على شطك، لا تتعبني مرة تانية، في قلبي ما يسواش. واعمل ايه بيك يا بحر؟ مادام حبيبي ساب شطك، وانا اللي ياما رسمت قلوب، وأعلى صوت قلت بحبك وبلاش بقى وقت تفكرني، ونسمة شوق تسهرني مع الأيام والليالي. ياريتني ما كنت عشقتك. شعر غنائي يا استاذ. جميل شعر غنائي.